السلام عليكم خاوتي خواتاتي، toujours في محل اثاث ثقة. اليوم اثاث ثقة عودتكم بجديد. اليوم جبنا لكم style Louis Philippe. هذه ال chambre ابواب فيها métrage تاعها فيها 3 متر 10 كما يقولوا لغانا من قد للقد، ومن هنايا لهنا فيها 2 مترات و95، فيها 6 بيبان، حاجة من نوع الرفيع bois rouge premier choix. ال côté تاعها 65. نبداو بالباب الاولى، بسم الله. هاي الباب الاولى درنا فيها deux garde-robes، وحده pour homme وحده pour femme. هاي اللي خاوتنا هنايا درنا لها 4 بيبان في الوسط. تلفت خيرك يلا. Plus فيها 3 séparations plus deux côtés تولي 5، حاجة من نوع الرفيع. العلو تاعها لهنايا يولي 2 متر 25. خاوتي ودرنا لها motif هذايا هنا في la garde-robe، ودوك نوريكم ثانيك في ال banquette تاعها. هاوليك ال banquette تاعها مخدوم بال bois rouge كاع في ال mâchoire، même motif. واش كنا نوريكم في la garde-robe نوريكم هنا في ال banquette تاعها، يخرج فيها كاع les motifs. Même في la coiffeuse تاعها نوريكم motif واحد اخر. خاوتي هنايا خواتاتي هنا خدمناها ب skaï ماشي entêtage، حاجة fort. هنا فيها زجاجيه، les tables de nuit تاعها هامليك فيهم deux tiroirs plus tiroir secret و la finition. خاوتي ما نحكيلكمش، اثاث ثقة toujours تلقاو عندها غير la finition. حنا لما تكونش la finition ما نخدموهاش. ها tiroir secret، عندك tiroir كاع bois، la finition كذا ومثلها. وتشوفي la garde-robe، تشوفوا في les tables de nuit. نزيد نوريكم la coiffeuse تاعها. هاي la coiffeuse تاعها خاوتي carrément كاع bois rouge، ال finage تاع اللوح يبان même motif. واش كنت تشوف في la garde-robe تشوف في ال banc تشوف في tables de nuit. نزيد نوريكم شحال فيها من tiroir، فيها 1 2 3 plus tiroir secret. La finition خاوتي هاي ليكم حاجة fort. La coiffeuse تاعها فيها متر. La finition وتشوف في la garde-robe تشوف في les tables de nuit وتشوف في la coiffeuse. وخاوتي شوف ال design تاعها كيفاش يكون. حاجة من نوع رفيع. هذا هي style Louis Philippe. هذا Louis Philippe style français. كاين بزاف les chambres، كاين style تركي وكاين style français. هذا هو Louis Philippe style français، حاجة من نوع رفيع. خاوتي خواتاتي هذه ال chambre السعر تاعها ب 16800 برك. اروحوا لعندنا تشوفوها، تحبوا تراسلونا اقعدوا عند في دياركم وحنا في الخدمة، ارسلونا في الارقام تاعنا وحنا نكونوا عندكم في الدار ان شاء الله. وهذه toujours اللي قلت لكم هذه داركم كبيرة وكي نولوا عندكم نكون دار صغيرة. خاوتي هذه السعر تاعها ب 16800 ودايرين لكم ال parc اللي قلنا لكم عليه، فيها sommier coffré، matelas déclenche، porte-manteau، زوج مخايد، مسند و pouf. Au lieu لي تاع 5 ملايين عند اثاث ثقة تلقى 3 مليون برك. راسلونا تابعونا في الصفحة وحنا في خدمتكم والسلام.